أفتح سجلك يا زمن للفرح والأمان، كل يوم دمعة تنضرب مليت من الأحزان، نبكي ونمسح دمعتي، نضوي وتطفى شمعتي، واللي نصيبه خان. كل يوم صدمة تزيدني، جرح وبكى وعذاب، لا حب دام ولا رفق، لحباب صار حباب. كل يوم صدمة تزيدني، جرح وبكى وعذاب، لا حب دام ولا رفق، لحباب صار حباب. غابة بلا قانون، واللي ضعيف يهون، وللزمن صار زمان. نونو، ايش يباني؟ وينك جايبنا قطع الركبة على خط 50,000؟ فيك نوت اسموك فلوسك ولا مازال قلم بين عليها كلمة هيك أنا تو مانيش فاضيلك ما تخافش حتموت يعني حتموت تفهم في ولا لا كل سيدك أحمد لا كل أنا حنولي لك مرة تانية طو ما نيش فضيلك سيدك يا أحمد سيدك زيد عودها بس لا ما هتشبك في دماغك هذا رجع لك ثاني
تسند قصد لك علينا يا غالي. والله انتك بتقعد بالطريقه هذه راه ممكن نرجع للغيبوبه بوزنك هذا. سيباي خلاص مالك هذا خنخت عصير شكلته بنروح انا. دليتني يا رجل. الله يسلمك. الله يسلمك. اخبارك؟ الحمد لله. شو اخبارك بهاي؟ تمام. تفضلي. الله يسلمك. ما تفكرش في شيء، عارفك شنو تبي تقول. امور الليله تمام 100%. لا لا والله بارك الله فيك ما قصرتيش. لا عارف بارك الله فيك. يمك يا غالي دوسي. والله حتى صاحبك يعني ما قصرش يعني ساعدنا. لا لا عارفه صقر والله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. الحمد لله على السلامه يا ولدي. الحمد لله على السلامه. لك يا راجل ترعشنا عليك. تو نبيك تحكي لنا شنو صار بالضبط. يلا حاضر. ما هذا دول بناخذوا هنا؟ هلا بالله اعطيه لي طلع التاك ما قدر. والله يا دوا يا عمي نادر. هاي انت بشي غالي يبارك فيك. مستاذنك انا تو خاص مكالمات بينات. والله الحمد لله قسما بالله. الحمد لله على سلامتك يا ولدي. الله يسلمتك الا كبيره. اخ ايه يا ساتر يا ساتر والله طلعت منها. الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم. الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم. السلام. اوه عمر. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. انت وين يا راجل وين؟ الله يسلمك. والله لليك وحشة قسم بالله. الله يسلمك. شو الأخبار؟ والله الحمد لله تمام. ايش الأمور؟ انت معقولة هيك؟ اخ وين انت قلت مش على أساس بنتلاقوا وينك؟ شو الأخبار يا حاج؟ هذا مؤيد والعمر. عمي نادر يا عمي نادر. خير الحاج؟ خير شو في؟ والله ماني عارف. الله هالمهم شنو امورك انت؟ والله ماشي. ما شاء الله السكاليت والجو والواحد. دخل ما جبتش معك شيء. اه والله لا مستعجل كنت تزبط انت الخدمه والواحد. شحال عوينه طيب؟ والله الحمد لله تمام. استحشتك يا كلب. والله حتى انت يا يا لوزة شنو صار معك؟
طمني يا لوزة بالله عليك طمني انا راجي فيك. ماشي ماشي. شني شنو صار معك؟ مازال يا غالي مازال. سهل سهل تنتم من الموضوع. رد بالك على روحك انت باهي. خلص ماشي. نمشي ننتم من الموضوع. كلام ان شاء الله مع السلامة. وش الكلب هذا؟ وين وين وين؟ وين الغابة يا دكتور؟ معقولة؟ معقولة تخليني زي بكسر بروحي؟ كيف يصير توا؟ بالك تحسبني فاضي الهبل اللي تدير فيه؟ لا فوق راسك وانزع عرقابك. حاضر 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 حاضر. نبي نعرف حاجة واحدة بس، انت شنو علاقتك بعلي وشنو وصل فيه بس؟ علي شكلك بدأت تخرف يا شيباني. ولا بالك تبي تموت قبل وقتك بشوية. تربع اه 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 اه, آه. لا تربح تربح لا تعال أهم لحظة في حياة الإنسان هي لحظة الموت، لما الوقت يوقف وتقدر تشوف الدنيا على طبيعتها من غير مكياج، حتقعد عايش عمرك كله وانت مش لاقي اللي يريحك. ارقد في سلام. للفرح والأمان كل يوم دمعة تنضرب مليت من الأحزان نبكي ونمسح دمعتي نضوي وتطفى شمعتي واللي نصيبه خان كل يوم صدمة تزيدني جرح وبكى وعذاب لا حب دام ولا رفق لا حباب صار حباب كل يوم صدمة تزيدني جرح وبكى وعذاب لا حب دام ولا رفق لا حباب صار حباب غابة بلا قانون واللي ضعيف فيهم وللزمن صار زمان الحياة بحار ومرفق أماني اختفت ومازال عندي صرار نوصل لأمان ونبتسم من بعد جرحي يلتئم لا
نرجع نكون إنسان نوصل أمان ونبتسم من بعد جرحي يلتئم نرجع نكون إنسان كل يوم صدمة تزيدني جرحي وبكى وعذاب لا حب دام ولا رفق لحباب صار حباب كل يوم صدمة تزيدني جرحي وبكى لحباب صار حباب غابة بلا قانون واللي ضعيف فيهم وللزمن صار زمان